Berî me çika baykar, Karî me çir kubar, Tekerî me çarnagan, Kayıplar ne haftagan. Առավոտ կելնենք ծառը, նկանչի սուրնի խաղը, թող աշխարհը բռնի պարը, հեյ, Եարխուշտան։ Լեռների մեջ կա պայքար, քարի մեջ երկու բար, ձեռքերի մեջ صباح الخير، كيفكم كلكم؟ مثل ما شايفين نحن واقفين بالمطار عم نتحضر، رايحين بال hiking trip تبعتنا على ارمينيا. نحن انطلقنا هلا، اقلعت السيارة فينا، بدنا ساعتين تنوصل على يريفان. نحن وصلنا هلا على ارمينيا، مثل ما عم بتشوفوا البيوت ناطرنا هون. Hey guys. Hello, hi. عم بحطوا لنا الاغراض بالصندوق. My name is Gevorg. Gevorg. Yeah. And our driver is Jacob. We are 30 minutes far from the hotel and we will arrive to the center of Yerevan. هيدا الاوتيل تبعنا هون بيريفان، كاسكاد اوتيل. مثل ما عم بتشوفوا وراي عم بيشرحوا على ال map كيف لازم يروحوا ويجوا هلا بيريفان. نحن ظهرنا هلا بلشنا نستكشف بيريفان. ظهرنا من الاوتيل ورايحين على منطقة او اذا بدكم emplacement اسمه كاسكاد. رح نطلع هلا على الدرج لفوق فوق فوق، هذا رح فرجيكم اياه وراي. في قسم رح يطلعوا بالاسانسار وفي قسم رح يطلعوا درج. هلا بنطلع لفوق وبنفرجيكم فوق شو فيه والمنظر من فوق كمان. بلشنا نطلع هلا الدراج تنوصل لفوق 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 على الراس. هيدي منى عم تلعب بالمي، عم بتطرشني. هذا التمثال هونيك بيقولوا له Mother Armenia. رح نطلع عليه مرة تانية لأنه بده وقت نوصل له. رح ارجع فرجيكم يريفان كلها من فوق. طلعنا من تحت تحت تحت، هلا بتشوفوا الساحة اللي كنا فيها تحت. كفينا قدرنا شفنا المدينة كلها من فوق. هون الصبايا عم يتصوروا. هيدي يريفان، بس هي كأنه هون الشمس. هيدي خريطة يريفان. هيدا الباص المهضوم عليه مناطق سياحية بأرمينيا، شي كتير مهضوم. Hello, how are you? هيدا الكلب حبه لجهازه عم بيلحقه كل الوقت. هيدي الأوبرا هون. Open gallery. شي كتير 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 مهضوم. انت رح تاكلي فلافل، انا هلا بشوف المنيو. زعتر، جبنة، لحم عجين. ما اشتقت للبنان، زعتر. بعد ما هلا نشتاق اليوم وصلنا. كثير. هلا شو طالع؟ بدي شيء على السريع وشيء طيب. طيب. شاورما جيش، فلافل. بشارع من الشوارع لقينا هيدي السيارة القديمة كتير كتير مهضومة. نحن وصلنا هلا على ال Republic Square، شيء كتير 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 حلو. هلا رح فرجيكم، عن جد شيء كتير رائع. هذا الشارع كله مطاعم وكافيات، كتير حلو، العالم كلها سهرانة. هول أصحاب المهضومين. يلا يلا واشربوا. هيدا شارل أزنافور بالصورة. وهيدا ال frame بنات شو يا حلوين. هلا رح ارجع افرجيكم ال cascade بالليل. صار الطقس كثير حلو، البرودات كثير حلوين، والعجقة العالم ظهروا كلهم يقصدوا ويتسلوا.